هتعملوا ايه؟ لا بدي اقول له كلمه بس بدي اقعد جنبه. علي اقعد جنبه. تفضلي حبيبتي. تقبل. ليه مش عايز تغني؟ بدي اقول لك كلمه ضروريه. بدي اقول لك انه انا دائما يعني في اشياء كثير هيك شو قليل. حمودي قلبي تعال بس استفيد. استفيد حر. اذا بدك يعني. يعني انا بعتبر دائما يا اولادي يعني انت طبعا استاذنا انا بموت عليك بموت عليك بعتبر دائما انه كل المحطات يعني حتى المحطات الحزينه والصعبه مهمه بحياتنا لانه بالاخر هي كلها يعني هيك مشوار هالقد قده صح مو فلسفه بس هو مشوار هالقد قده يعني ما بنعرف حتى هو هالقد قده ولا هالقد لانه كل شخص يعني بتفرق المسافه عنده قد ايه بدنا نعيش قد ايه الله بيعلم كل المحطات مهمه بحياتنا ان كانت يعني راحت ولا عايشينها كل شيء مارر مشان هيك انا بقول ما في شيء لازم حتى ننساه لانه هو جزء من حياتنا تعال حمود لا اقعد جنبي لحتى صالحك حتى علاقتي بمحمد بالحقيقه طبعا زعلت منه كثير كثير بفتره من الفترات زعلت وزعلت لاني حبيته كنت بعتبره هو من الناس اللي القراب علي كثير كنت بعتبره صديق امري ما حسيت انه هو قريبي هو صديقي وكنت يعني كنت بالحقيقه بعتبر انه نحن انا دائما عندي احساس بالجماعه انا بعتبر دائما انه نجاح هو مجموعه طبعا مجموعه وهو هذا الشخص بيلمع بفضل يعني بفضل الاخرين يعني بس صدفه بالصدفه انا يعني بس كنت انا بواجهه مجموعه كبيره بيدعموني بالصدفه كنت انا الواجهه محمد كان يعني له كثير كثير له اهميه بنجاحي بس اللي بدي اقوله الاهم انه كل شيء محطات هيك بحياتنا بعرف انه بيكون منا اشياء مؤلمه مثل مثلا انا عندي محطات مؤلمه عندك طبعا محطات مؤلمه كثير اكثر مني واكثر من اي حدا بس بدي اقول لك قديشك يعني مهم انت ومؤثر بالحياه ربنا ما ممكن خليك. تتخيل قد ايه وعن جد يعني والله بس بدي اقفل ما بعرف ايش بدي اقول بس انه انا ما شفتك كثير ما يعني ما كنا اصدقاء ما كنا قراب من يعني ما كنا قراب بالحياه عموما اجتمعنا بس كل الوقت بحس انه انت بني ادم كثير حقيقي كثير حقيقي مع انك مو دائما بتوحي انك اللي بتحسه بتعبر عنه لانك مجامل اغلب الوقت بس بعرف حتى مجاملتك هي احساس منك بالاخرين كلنا نحن كمجموعه اليوم خايفين من ما بنعرف كيف يعني كيف بدنا نخليك تنسى وتتسلى وتنبسط وتغني نحن بنتناسى طبعا اشياء كثير ما بنعرف ننساها كثير كثير مبسوطين بالوقت اللي قضيناه معك وبنعتبره هذا من اهم الاشياء يعني لقلنا بهي السنه وهي على نهايتها فبس خلينا كلنا شكرا كثير طب تعال غني لك اغنيه حبيبتي ما بدنا اياك تكون بالمره متضايق ولا زعلان لا يا حبيبتي أبدا. لانه هي يعني مثل ما قلت لك قوم هيك بعد رامو بدنا اياك يغني خليتينا نعاير بس لا مش حينفع انا بدي اغني لك انا بدي اغني لك انا بس حمود هلا محمد بيغني اول مره احس ان رامي بقول لك لما بيعيط كثير ما بيعرفش يغني اه طب يلا لو بتحب من وين؟ لو بت جيب مايكروفونك يلا تعال اقعد جنبي مشان تتنقل لو بتحب حقيقي صحيح كنت وقفت في وشيح كنت ما سبتش قلبي جريح وسط النار لو كان قلبك لسه بريق تحكم ظلم ازاي في بريق وتسيب قلبي لوحده غريق في الطيار لو بتحب حقيقي صحيح كنت وقفت في وش الريق كنت ما سبتش قلبي غريق وسط النار لو كان قلبك لسه بريق تحكم ظلم ازاي في بريق وتسيب قلبي لوحده غريق في الطيار لو بتحب حقيقي قلبك
كنت عرفت تخاف على حبك، كنت ما تترددش ثواني انك تسكن بين احضاني، مش في دقيقه تروح تنساني بدون اعذار. لو حبيتني ما كنتش تقدر تخدع قلبي في حبك اكتر، اكتر ما تحملت غيابك استنيت بدموع على بابك، يبقى نصيبي اعيش في عذابك ليل ونهار ليل ونهار ليل ونهار كنت ما سبتش قلبي جري وسط النار. لو كان قلبك لسه بريء تحكم ظلم ازاي في بريء، وتسيب قلبي لوحده غريب في الطيار. اتحملت معاك فوق طاقتي، كان اخلاصي هو خطيئتي، كان احساسي انك مش ليا صدمة حقيقية كبيرة عليا، كان إحساسي بغدرك بيا كله مرار. لو حبيتني كنت تضحي، كنت ما تتسببش بجرحي، كنت ما تقتلنيش في عواطفي، كنت رحمتني لحظة ضعفي، كنت وقفت معايا في صفي وأنا بنهار وأنا بنهار وانا بنهار وانا بنهار وانا بنهار. يا ربي خلينا معك. ميرسي يا حبيبتي، ربنا يخليك. طبعا يا عمري اكيد قوي والله العظيم، احلى قعده وحظي وحظ طبعا. انا اللي كتير كتير يعني شرفتني وبكل اللي موجودين معنا، شرفتني الله يخلي لنا اياك يعني كثير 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 مبسوطين. حتى ربنا يخليك يعني حتى قادر نفسي بدري شويه بصراحه والله، كان نفسي بحياة ربنا يا رامي والله. طب هلا راجع على المدرسه؟ راح المدرسه بقى انت عارف لسه بدري. اخذت اللانش بوكس؟ خذه حطيت لك اياه هون حبيبي كده احرجني قدام الناس كده. لا بالعكس انبسطنا فيه. روح قلبي الله يسلم لي اياكم. طب انا معك يلا وانت ماشي بدي اخذك معك يعني ما طيب ماشي ماشي يعني غصب عني طبعا يا حبيبي غصب عني. روح طولت عليك قابلتك قبل ما اقابلك، يا ريت مش ورا عمري ما يدوب، يا ريتني عرفتك من زمان من زمان. ما كانش امل في حياتك، ما كانش الدمع جرح للخد، كنتش هعرف أحزان أحزان، ولا كان عدى العمر وغاد، ولا كان تعب القلب ولا كان عدى العمر وغاد، ولا كان تعب القلب عاد. كنت لقيتك وانت لقيتني، كنت هويتك وانت هويتني، يا ريتني قابلتك قبل ما قابلك، يا ريت مش ورا عمرنا يتفت، يا ريتني عرفتك من زمان من زمان. ما كانش أمل في حياتك، ما كانش الدمع جرح للخد، ما كنتش هعرف أحزان أحزان،